طب نعمل ايه يا رب لما يضيق صدرنا؟ قال ايه؟ فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. بس كده اتحلت. هي المشكلة مش في كده، المشكلة يا اخوانا ان احنا عارفين كده بس مش مؤمنين بكده. عندنا نقص فيتامين صدق الله العظيم، مش مسلمين ان ده ممكن يحصل او بنجرب، وهذا الدين ليس للتجربة. فسبح بحمد ربك وإيه وكن من الساجدين.